إذا ما بدك تقبلي إنه ميغنا تكون كنتك مو مشكلة، بس هي رح تكون مرتي بشكل قانوني. ها؟ بالنسبة لإلي رح أتزوجها وانتهت القصة. بعرف إنك ناكر للجميل طول عمرك. خلينا نروح، وأنت خليك هون هلأ مع الغريبين.